بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. فمع تفسير سورة الأعلى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبح أمر، فعل أمر، ومعناه نزه ربك ذاكرا اسمه. الأعلى يعني الذي له العلو، علو الذات وعلو الصفات. سبح اسم ربك الأعلى يعني ينزه الرب عز وجل عن صفات النقص، وينزه عن مشابهة المخلوقين، وينزه عن النقص في صفات الكمال، فهو ينزه من جهات ثلاث. وقول الله تعالى الذي خلق فسوى يعني أوجد وأكمل وأحسن وأتقن صور الخلق، والذي قدر فهدى أعطى كل شيء ثم هداه، سواء إنسان ولا حيوان ولا طير ولا أي من مخلوقات الله عز وجل. والذي أخرج المرعى من السماء، ينزل المطر فينبت العشب فيستفيد الحيوان ويستفيد الإنسان من الحيوان. فجعله غثاء أحوى، أي يكون هذا الرعي هشيما بعد أن كان أخضرا. والأحوى يعني الذي يميل للسواد. سنقرئك فلا تنسى، هذا تبشير للنبي عليه الصلاة والسلام بأن الله سيعلمه الوحي ولا ينسى منه شيء. فلا تنسى هذا خبر، يعني الله سبحانه وتعالى يجعل النبي لن ينسى ما يوحي إليه. قال تعالى إلا ما شاء الله، يعني مما أراد الله أن ينسخه، كما قال تعالى ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. إنه يعلم الجهر وما يخفى، الله عز وجل يعلم أحوال الخلق، ما ظهر منها وما خفي، فالكل سواء في علم الله. ونيسرك لليسرى، هذه أيضا بشارة ثانية، إن الله عز وجل يهدي نبيه للأمور الميسرة والسهلة. هذا يشمل الأمور كلها، سواء في ذلك أمور الدنيا أو أمور الدين، فالدين يسر. ولم ينتقل نبينا إلى الرفيق الأعلى إلا بعد أن أكمل الله الدين وأتم النعمة. فذكر إن نفعت الذكرى. ذكر يعني هنا أمر، ذكر بالله عز وجل، ذكر بالشرع، ذكر بالدار الآخرة. إن نفعت الذكرى يعني هنا إذا غلب على الظن أن السامع سينتفع. قال تعالى سيذكر من يخشى، يعني هناك قسم من الناس يستفيدون من التذكير، وهم الذين يخافون الله عز وجل ويتجنبها الأشقى، يعني لا يتذكر الأشقى الذي بلغ الغاية في الشقاء، وهو الذي لن تحصل له السعادة. قال تعالى الذي يصلى النار الكبرى، يعني أن مصيره أن يدخل النار ويقاسي عذابها. والكبرى جهنم، لأنها يعني في الحجم هي
الكبرى. وقد جاء في الحديث الصحيح أنه يؤتى بها تقاد لها 70,000 زمام، ومع كل زمام 70,000 ملك يجرونها، والحديث هذا صحيح رواه مسلم رحمه الله. وهي حارة أشد من كل نار في الدنيا ب69 مرة كما جاء في الحديث، نسأل الله السلامة. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. الكافر يعذب عذابا مستمر، لا يموت فيستريح ولا يعيش حياة سعيدة، بل هو في شقاء أبدي سرمدي. قال تعالى: قد أفلح من تزكى، يعني حصل له الفلاح وهو الفوز بالمطلوب والنجاة من المرهوب. الذي تزكى يعني تطهر من الشرك ومن البدع ومن الأخلاق المشينة. وذكر اسم ربه فصلى، يعني هو مستمر في ذكر الله عز وجل بالقلب وباللسان، وهو يؤدي الصلاة على ما شرع الله عز وجل. قال تعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا. يعني هنا المقصود أن الناس يؤثرون الحياة الدنيا على الحياة الآخرة. ومعنى يؤثرون يعني يفضلون ويقدمون وينشغلون في أمور الدنيا. والدنيا مأخوذة من الدنو وهو النزول والسفول. والآخرة خير وأبقى، يعني الدار الآخرة خير من الدنيا وأبقى منها، لأن الدنيا قليلة وسريعة وليست بذات زمن بالنسبة للآخرة. أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70 كما جاء في الحديث، لكن الآخرة خلود. قال بعض السلف: لو كانت الدنيا ذهبا يفنى والآخرة خزفا يبقى لكان تفضيل الخزف الذي يبقى خيرا من تفضيل الذهب الذي يفنى. فكيف والدنيا خزف يفنى والآخرة ذهب يبقى؟ لا شك أن الفرق عظيم وشاسع جدا. قال تعالى: إن هذا لفي الصحف الأولى، يعني تزكية الإنسان نفسه وتفضيل الآخرة على الدنيا. في الصحف يعني في الكتب المتقدمة الأولى المتقدمة. ثم ذكرها الله وبينها في قول الصحف إبراهيم وموسى، يعني الصحف التي أعطى الله عز وجل كلا من هذين النبيين الكريمين من أولي العزم إبراهيم وموسى. وكتب إبراهيم وموسى فيها الأخبار الصادقة والأحكام العادلة والعقائد المستقيمة. تفسير سورة الغاشية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ استفهام معناه التشويق. أتاك يعني جاءك وبلغك، والغاشية القيامة. وجوه يومئذ خاشعة، هذا القسم الأول من الناس، وجوه الكفار نسأل الله السلامة، تعلوهم الخيبة ويعلو وجوههم الذل. عاملة ناصبة، تعمل أعمالا وتتعب. قيل إن هذا يكون في النار. كفار يكلفون بأعمال يعملونها في النار، تزيد في عذابهم، تزيد في تعبهم، نسأل الله السلامة. تصلى نارا حامية، يعني وجوه الكفار يعذبون في النار شديدة الحرارة. تصلى يعني يستمر بقاؤها في النار ويستمر إحراقها
بالنار. تسقى من عين آنية. هذا نسأل الله السلامة شراب أهل النار. وأما طعامهم قال الله فيه ليس لهم طعام إلا من ضريع، أي لا يأكلون في النار إلا هذا النوع من الطعام، وهو شجر كبير خبيث لا تأكله حتى البهائم. قال تعالى يمكن البهائم يستثنى منها الإبل، قد تأكل يعني بعض الأشجار إذا كانت خضراء دون أن تكون يابسة. وقوله تعالى لا يسمن ولا يغني من جوع، يعني هذا الطعام لا ينفع ظاهر الأبدان فلا تسمن، ولا ينفع باطن الأبدان فلا يسد عن الجوع، بل لا خير فيه لا في الظاهر ولا في الباطن. ثم ذكر الله نعيم أهل الجنة ونضارة وجوههم، والله سبحانه وتعالى أعلم.